بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم. يعني الأسنان والفم واللثة دي حاجات أساسيات الصحة، وإحنا في الحلقة دي النهاردة هنتكلم على أول الجزء الأول هنتكلم على الدراسات الحديثة اللي بتثبت إن الاهتمام بالأسنان مهم جدا، وان ترك الاسنان تفسد وتبوظ وتقع وتلتهب اللثه، والامراض اللي بتيجي فيها زي مرض اسمه البريودونتايتس ده ممكن يعني يخلي الاسنان دي تفقد خالص، تقع كلها. فان الاهمال ده بيؤدي الى عواقب جسيمه جدا، وان ناس كتيره جدا عندها امراض ومفكره ان الامراض دي يعني حدثت لاسباب في العضو نفسه، يعني امراض في القلب. فوجدوا ارتباط رهيب ووثيق جدا بين التهابات اللثة وأمراض القلب. وجدوا ارتباط وثيق جدا بين أمراض اللثة وارتفاع ضغط الدم. 50% من اللي عندهم ضغط الدم مرتفع بسبب التهابات في اللثة. وجدوا ان الأمراض المعرفية، يعني التركيز والإدراك والأمراض اللي بتيجي بعد كده الزهايمر والباركنسون والشلل الرعاش لها ارتباط وثيق بموضوع السنان والتهابات السنان. حاجة يعني النتائج رهيبة جدا اكتشفوها، وعلاقة بالسنان والتهابات السنان بالأمراض الرهيبة دي. يعني شيء غريب. اكتشفوا ان حاجة اسمها الأول كوز مورتاليتي، يعني أسباب الوفاة. الجماعة الكبار اللي بيتوفوا يعني بأسباب متعددة، بتلاقي السيستم كله باظ، بيسموه الأول كوز مورتاليتي، يعني الوفاة بأسباب متعددة. اللي هي وجدوا ان معظم الناس اللي بيتوفوا بمجموعه الامراض دي كلها، من اهم الحاجات اللي عندهم التهابات في اللثه واسنان واقعه والدنيا ملخبطه والكلام ده. فالسنان مهمه جدا. السنان بتشيخ معاك وبتكبر معاك في السن. افتكر كده وانت شاب عندك في العشرينات ولا اصغر، شوف انت بقى اسنانك دي واحنا صغيرين كنا نمسك ازازه البيبسي، ما كانش فيه بقى ساعات البيبسي ده كان لازم يتفتح بفتاحه كده، ساعات ما تلاقيهاش تروح مدخل الازازه في اسنانك وشايل فاتح بيها الكلام ده. الواحد ما يقدرش يعمل الكلام ده دلوقتي خالص. فجماعه اللي كانوا بيمصوا القصب زمان وبتاع ويرقشوا البندق ويعني بيعملوا حاجات باسنانهم، تعالى كلمهم بقى بعد الخمسينات والستينات، اسالهم عن سنان، قول له تقدر تعمل الحاجات دي دلوقتي؟ فالسنان بتشيخ، وما اعتنيتش بيها واهتميت بيها هتشيخ بمعدل سريع وهتوقعك، هتوقع جسمك كله. امراض قلب، امراض مخ، امراض رئه. لقوا نسبه الوفيات بسبب الامراض الرئه الناتجه عن التهاب اللثه والتهاب الاسنان نسبه عاليه جدا. وطبعا ده طبيعي. انت لما طول النهار عندك التهاب في الاسنان وعندك بكتيريا وعندك ميكروبات وعماله تطلع مواد سامه وهتطلع روايح كريهه، كل دي بتدخل على الميكروبات دي، تدخل على اللنج عندك، على الرئه عندك، وتعمل لك التهاب في الشعب الهوائيه وامراض كتيره. تلاقي ناس كتيره جدا ما يكبروا، وخصوصا بقى لو كان بيدخن بقى وعامل مصايب كمان على كده، تبص تلاقي عنده التهاب في الشعب الهوائيه، تبص تلاقي عنده ربو، تلاقي عنده نيمونيا، يعني بيموت بالحاجات دي. فامراض بشعه وامراض فظيعه كلها يمكن تجنبها النهارده. فكميه الابحاث اللي احنا هنقولها على تثبت الحكايه دي ابحاث كتيره، وهنتكلم كمان على يعني العنايه بقى، الناس اللي بتهتم باسنانها وعاوزه تحل بقى المشكله دي وتاخر التدهور اللي بيحصل في السنان. في السوق مئات الانواع من الماوس ووتش اللي هي غسول الفم. طيب مين فيهم الكويس؟ مين فيهم اللي ثبت فعاليته؟ ومين فيهم اللي مشكوك في فعاليته؟ جميع المضمضات اللي موجوده والغرغرات اللي موجوده في السوبر ماركت وفي الكلام ده. فرش السنان، هل فرش السنان كلها زي بعضها؟ في الفرشه العاديه دي، وفي فرشه اللي بتدور بالكهرباء، ودعايه واعلانات كتيره تقول لك الفرشه اللي بتدور بالكهرباء ديت افضل وبتاع، والالكتروستاتيك والكهرباء ومش الكهرباء والكلام ده، الفرش الكهربيه، ويقعدوا يقول لك ان لها مفعول اقوى ومفعول سحري. هنشوف النهارده دراسه اتعملت عشان تشوف المقارنه بين الحاجات دي كلها، والمعاجين الاسنان، وهل في مواد ممكن تتحط على معاجين الاسنان وتكون ضاره جدا، وهل هي لسه موجوده بتتحط ولا اتشالت ولا الكلام ده. كل ده هنشوفه في الحلقه دي النهارده، وكلها مدعمه بابحاث جديده جدا. بنتكلم ليه بقى في الموضوع ده؟ احنا بنهتم بالصحه، بالحاجات الصحيه عموما والحاجات اللي بتحسن صحه الانسان. في مجموعه ابحاث هقولها دلوقتي اكتشفنا منها ان امراض اللثه وامراض الاسنان مرض شائع جدا، التهاب اللثه الشديد او بيسموه البريودونتايتس، وده التهاب الحاد في اللثه اللي بيؤدي الى تخلخل الاسنان وفقدان الاسنان.
طبعا انا مش طبيب اسنان، ودكاتره السنان يعني يا ريت منهم اللي يسمعني يضيف على الحاجات دي ويوضح اكتر في التعليقات للناس عشان تستفيد. فدراسه اتعملت في بريطانيا على 2147 مريض، ودراسه اتعملت في امريكا على 3075 مريض، كلهم كان سنهم كبير، ولقوا في ارتباط وثيق بين صحه الفم والاسنان وامراض اللثه وجفاف الفم وصحه الفم عموما وبنسبه الوفيات. يعني زيادة ارتبط مرض اللثه بزياده معدل وفيات الامراض القلبيه، يعني التهابات اللثه وامراض اللثه لقوا انها مرتبطه بزياده الوفيات بالقلب وامراض القلب والامراض الوعائيه. ارتبط فقدان الاسنان وتراكم مشاكل الفم بارتفاع معدل الوفيات في الجهاز التنفسي. الجماعه اللي هم بيهملوا اسنانهم، الميكروبات اللي عايشه في الاسنان دي وبتطلع مواد وروائح كريهه بتدخل للجهاز التنفسي وتسبب حساسيه وتسبب التهابات في الجهاز التنفسي بتؤدي في اخر سنهم الى الوفاه. فطيب، دراسة تانية كمان بتأكد ان التهاب دواعم الاسنان اللي هي البريودونتايتس، الحاجات اللي شايلة الاسنان بتاعتك، اللثة والجزء اللي شايل السنة، اللي لو التهب بيحصل له تراخي وبيقل في حجمه وتبدأ السنة تبقى ملخلخة وتقع السنان. ارتبط الكلام ده بارتفاع شديد في ضغط الدم، يعني نسبة لو اكتر من نص الناس اللي عملوا عليها الدراسة دي، دراسة اتعملت على اكتر من 500 شخص، لو اكتر من كلهم عندهم مشاكل في السنان بالبريودونتايتس، لو اكتر من نصهم عندهم ارتفاع في ضغط الدم، وده طبعا خطير جدا. يعني انا الناس دي لو احنا عالجنا موضوع السنان بتاعهم نقدر نتلافى ده ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل الضغط اللي بعد كده بتؤدي لمشاكل كبيره جدا. ارتفاع ضغط الدم بيؤدي الى تلف الكلى بتبوظ. ارتفاع الضغط الدم بيؤدي الى السكر بالنوع الثاني، بيؤدي الى ممكن يحصل نزيف في العين، مشاكل ضخمه جدا جدا بتحصل في جسم الانسان بسبب ارتفاع ضغط الدم ده. فالحاجه دي ما نستهترش بيها خالص. دراسه بقى يعني حديثه جدا اتعملت في اليابان عشان يعرفوا اسباب التهابات اللثه والتهاب الاسنان اللي بتؤدي الى تسوس وتساقط الاسنان والكلام ده. لان كان المتعارف عليه ان في ناس يعني جينيتيكالي كده، جينيا وراثيا، يعني اسنانهم ضعيفه، وناس تقول لك ده يعني كالسيوم كان عندهم قليل، ما خدوش كالسيوم كتير، ده ما رضعش لبن طبيعي، او هو وراثيا العيله دي فيها اسنانها دايما ضعيفه وبيحصل عندهم التهابات في اللثه وبالتالي بتقع الاسنان والكلام ده. الدراسه اليابانيه ديت وجدت عكس الكلام ده خالص، ان الموضوع ده ملوش علاقه بالجينات، ودي رساله بتوجهها الدراسه دي لاطباء الاسنان اللي معتقدين ان الامر ده عائلي وانه وراثي. اكتشفت الدراسه دي ان الموضوع ده ملوش علاقه بالوراثه خالص، وانه له علاقه بالبكتيريا اللي عايشه داخل الفم، بيسموها الفلورا بتاع الفم او الميكروبيوم بتاع الفم، مجموع البكتيريا والفطريات والحاجات دي اللي عايشه في الفم. وعلى فكره الحاجات دي بمئات الملايين من الانواع، وكل واحد عايش في فمه يعني ايه الاف منها. اهمال التنظيف واهمال العنايه بالفم بيؤدي الى ان البكتيريا دي تعمل البريودونتايتس دي وتبدا تاكل السنه وتبدا تؤدي الى سقوط السنه وتؤدي الى التهاب اللثه الحاد اللي بيؤدي لامراض كثيره جدا. فالدراسه اللي حصلت في اليابان دي بتنبه الى ان موضوع التهاب اللثه اساسه بكتيريا وليس عرض ان الانسان ده متعرض عنده عوامل وراثيه. فالدراسه دي بتقول وبتاكد ان الميكروبيوم، البكتيريا اللي عايشه في الفم، هي المسؤوله عن المشاكل اللي بتحصل عند اللثه بتاع الانسان. وطبعا احنا كلنا كنا معتقدين كده ان البكتيريا والحاجات دي هي اللي بتعمل الكلام ده، ولكن فيما يبدو ان دكاتره السنان كان عندهم يعني ادله اخرى على الموضوع ده. نيجي بقى حاجه مهمه جدا، ودراسه معموله في جامعه بافالو عشان تقول لنا ايه افضل الطرق للعنايه بالاسنان قبل الذهاب الى طبيب الاسنان. في طالع دلوقتي حاجه تقول لك ان البروبيوتكس اللي هي ايه، كبسولات فيها نوع معين من البكتيريا مفيد جدا للانسان في حاجات كتيره جدا هنتعرض لها بعد كده ونتكلم عليها بعد كده. هل هي دي مهمه للاسنان؟ هل الفلوسنج اللي هو الخيط اللي بيجيبوا خيط ويقعدوا ينظفوا في اسنانهم ده مهم؟ هل الفرشه الالكترونيه، في جماعه يجيبوا يقول لك الفرشه اللي بالكهرباء اللي بتلف لوحدها دي وتدور دي بتنظف احسن ومهمه احسن من الفرشه العاديه؟ هل في فرق بينهم؟ هل في واحده افضل منهم؟ هل انواع المطهرات، الجماعه اللي هم بيستخدم مضمضه
انواع المضمضات دي مين فيها كويس ومين فيها مش كويس. العنايه بالفم والاسنان في البحث ده يعني غطوا الموضوع وحددوا لك ايه الكويس وايه اللي مش كويس، ايه المفيد وايه اللي هو يعني اللي مش مؤكد الفايده بتاعته. الحاجات اولا اللي ثبت فعاليتها المؤكده في تاخير التهابات اللثه ومنع تساقط الاسنان والكلام ده، فرشه الاسنان العاديه وفرشه تنظيف اللي هي بتخش اللي توصل لبين الاسنان دي، مطهرات ومضمضات التي تحتوي على حاجه اسمها كلور هيكسيدين، مضمضه الكلور هيكسيدين وسيتايل بايريدينيوم كلورايد. دي مطهرات عارفينها دكاتره الاسنان، لما بتكشف عنده مره قول له يا دكتور اكتب لي على مضمضه تكون يعني كويسه، ما يكونش مش اي حاجه تاخدها انت من الاعلانات او من الدعايه. وفي مضمضه كمان تحتوي على زيوت عطريه اللي هي عارفها الدكاتره اسمها ترين، يعني ديت ايه بتحتوي على زيوت عطريه، دي ثبت ايه فعاليتها جدا. طبعا فرشه السنان لازم تستخدم على الاقل مرتين يوميا، على الاقل مرتين يوميا. لما تصحى من النوم لازم تغسل اسنانك، وقبل النوم لازم تغسل اسنانك. وطبعا المضمضه تستخدم على الاقل خالص، المضمضه على الاقل خالص مره واحده يوميا، مضمضه من المضمضات اللي هي قلنا عليها دي، اللي فيها كلور هيكسيدين، سيتايل بايريدينيوم كلورايد، فيها زيوت زي الزيوت العطريه، او المضمضات الفعاله الكويسه. حاجه تانية كمان ثبت فعاليتها في انها تدلك على التهاب اللثه بتاعتك، وبالتالي تبدا تلحقه على طول قبل ما يتسبب في سقوط الاسنان، اللي هي التوث بيكس او السلاكه بتاعت السنان دي. السلاكه بتاع السنان دي في نوع منها خشب ونوع منها بلاستيك. النوع اللي على الاقل الخشب ده لو انت استخدمته وحركته على اللثه بتاعتك كده وحصل نزيف، ده نزيف ده حركته بالراحه يعني ما ضربتش في اللثه بحيث تعورها، اي حركه بسيطه وانت بتنظف كده لقيت فيه نزيف دموي شويه دم بسيط، ده معناه ان اللثه بتاعتك تعبت وبدات تلتهب، ولازم تروح للدكتور تعمل تنظيف وتعمل عنايه باللثه، والا هيحصل المرض اللي احنا بنسميه بيريودونتايتس، ويحصل بعد كده تلخلخ للسنان وسقوط للسنان، وبعد كده بقى تلاقيه عد بقى الامراض اللي ممكن تجي لك في الجهاز في الجسم بتاعك ككل. الغريب بقى في الدراسه ديت انها قالت ان استخدام الدنتال فلوس اللي هي الخيوط بتاع التنظيف او حتى السلاكه اللي هي بيبقى فيها زي الخيط كده وتنظف بيها، دي مش لاقيين لها يعني لم تثبت فعاليتها الشديده في العنايه بالاسنان الا في حاله واحده بس، الجماعه اللي عندهم اسنانهم ضيقه ولما بياكلوا حاجات فيها الالياف او بياكلوا لحوم بتعلق الاكل بيعلق بين السنان دي، فهي في الحاله دي بس بتستخدم للتنظيف، لكن لو ما بيعلقش حاجه في السنان لم يثبت فعاليتها في العنايه بالاسنان. تاني حاجه موضوع البروبيوتيك. البروبيوتكس الكبسولات اللي هي بتاعه البكتيريا النافعه والبكتيريا المفيده دي طالعه في اوروبا وامريكا موضه ان ياخدوها لكل حاجه، وهنتكلم عنها، هي لها فوائد صحيه كتيره جدا بس لم يثبت انها لها فعاليه في موضوع الاسنان. الدراسه ديت ما لقتش لها اي تاثير ايجابي واضح جدا في موضوع الاسنان. الدراسه توصلت لان الفرش الاسنان اللي بالكهرباء، يقول لك فرشه بالكهرباء والكلام ده ديت، لقوا انها ليس لها فعاليه زياده عن الفرشه العاديه، هي زيها زي الفرشه العاديه والاثنين مش فارقين عن بعض، وانت بتشتريها يعني غاليه وموضه والكلام ده وبتضيع فلوسك على الفاضي، اي فرشه اسنان عاديه بتكفي وزياده. المفاجأة بقى في الدراسة دي كمان انها لقت ان في بعض الحاجات اللي بيقولوا عليها انها كويسة جدا، زي الجماعة اللي يجي يقول لك ايه اتمضمض بشاي بالشاي من غير سكر، لقوا ان ده موضوع ما هواش لم يثبت فعاليته في علاج اللثة بتاع الاسنان. فبيقول لك ان وجد الجماعة المحققون في جامعة بافالو دول ان المضمضة وغسول الفم اللي بيعتمد على زيت شجرة الشاي حاجه عندهم، او احنا عندنا دايما بنستخدم الشاي المر، نقول لك اغلي شويه شاي جامد قوي وما تحطش عليهم سكر وتمضمض بيهم والكلام ده، او شاي اخضر وتمضمض بيه، دي كلها ما ثبتش لها مفعول اكيد في علاج الاسنان. الغريب برضو ان مضمضه او الغسول بتاعه ميه الاكسجين الهيدروجين بروكسيد، المضمضه ديت لم يثبت ان او جديه ان مفعولها في علاج التهابات الاسنان،
وده شيء عجيب جدا، لان انا يعني حتى في الصيدليه كنا دايما ناس تيجي تاخد وتبقى روشتات مكتوب من دكاتره السنان مكتوب المضمضه ميه الاكسجين 10% دي بتستخدم للاسنان علشان تطهر السنان، فده ما ثبتش لها مفعول يعني اكيد في علاج اللثه والاسنان. فيعني انصح بان موضوع مضمضه الاكسجين دي نلغيها خالص، ما نستخدمهاش في حكايه السنان دي خالص. في بقى حاجه مهمه جدا، يعني اكتشفوا انها لا تمنع موضوع تنظيف الاسنان عند دكتور السنان. بيستخدم اللي هي الحته بتاع الحديد بتاعه دي ويعمل سكيلنج، يقشر يشيل القشره والجير والحاجات اللي على السنان ده. ويا ريت دكاتره السنان تصححني في الموضوع ده، ان هم هنا كاتبين عمليه السكيلنج ده، عمليه التقشير، بيقولوا انها لا تؤخر ولا يعني لم يثبت فائدتها لتاخير التهابات اللثه الحاده دي اللي بنتكلم عنها دي. فيعني ارجو ان انا اكون فهمت الحكايه دي صح، ويا ريت دكاتره الاسنان يصححوا لي في التعليق، لان انا لست طبيب اسنان. لان انا اتفاجئت، لان انا كنت دوريا كل سنه ولا حاجه، كل اكتر من سنه بحاجه بسيطه، اقل من سنه بحاجه بسيطه، لازم اروح لدكتور سنان واعمل تنظيف الاسنان، ويشيل بقى، هو بيمسك الجزء الحديد ده هتشوفوه عندكم في الفيديو، يقعد ينظف ويشيل الاجزاء من حوالين اللثه ويخلي لك اللثه دي لغايه ما تجيب دم خالص، تنظيف شديد يعني. وهم حتى بيقول لك ان ده كويس عشان يمنع التهابات اللثه ويأخر موضوع البريودونتايتس وتساقط الاسنان. هنا بيقول لك ان الموضوع ده اكتشفوا انه مش مفيد جدا، لم يثبت فائدته جدا. فانا عاوز دكاتره السنان يكتبوا لنا في التعليق رايهم مع المرضى بتاعتهم. اكتشاف مثير للغايه ان الاسنان كعضو من اعضاء الانسان يعني مرتبط بالجسم كله، والعنايه به مفيد ومهم. يعني الاسنان والفم واللثه دي حاجات اساسيات الصحه، من سنن الانسان الفطره اللي احنا حتى كمسلمين مامورين بان احنا نهتم بيها. الرسول كان يعني بيقول لك لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه. السواك 5 مرات في اليوم، 5 مرات في اليوم تغسل سنانك وتنظفها، مش بس انك تجيب صابون كده وتمضمض بيه والكلام ده، تغسل وسنانك وتنظفها سنه سنه بالفرشه. السواك ده او فرشه الاسنان حديثا يعني مش هنخش في الجدل بقى ان يقول لك السواك والفرشه وده غير ده والكلام ده، لكن المقصد من الحكايه دي انك انت تهتم باسنانك وتنظفها اول باول. ده اللي عندنا النهارده بالنسبه لموضوع السنان، والى اللقاء في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.